بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم التلاميذ الاعزاء. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا واحد التمرين في الكهرباء الدارة ار ال سي. صافي، كنت درت واحد الفيديو شرحت فيه الدرس ديال ار ال سي ودرت بعض التمارين ديال ال سي مثاليه. غادي نخدموا هاد التمرين ان شاء الله. كاينه شي 3 تمارين، حنا نديرو التمرين الاول من بعد نحاولوا نكملوا داكشي الاخر. نديرو التمرين الاول. هو التمرين الاول. نعتبر مكتفا سي مشحونا تحت توتر يعني ديجا مشحون هويا تحت توتر صافي. عند لحظة تي زيرو نربط المكتف بواسطة معامل بوشعة معامل تحريرها الذاتي ال ومقاومتها ار. يعني عندي المكتف مشحون وعندي وشعة وعندها اش. هذا مولد، هنا فيه مكتف وهنا فيه وشعة. هذا هو يعني ديجا شحنا المكتف في الموضع رقم 1 ثم درنا في اش الموضع رقم 2. عندي هنا يو سي هو، وهذه وشعة مع معامل التحريك ديالها ال. المقاومة الداخلية ديالها هي اش ار صغيرة. هذا الشكل هو اللي عندي. السؤال الاولاني، نعتبر مقاومة المشعة مهملة. هذا التمرين بحال قلتي شامل فيه ضارة مثالية وضارة حقيقية. في الاول اعتبرنا ار تتساوي زيرو يعني مهملة ما كايناش وبالتالي بيكون عندي غير المكتف مع الوشعة المثالية. هنا فيه ال وهنا فيه اش يو سي وهذا يو ال. السؤال الأول، أوجد معادلة التفاضلية التي يحققها التوتر يو سي بين مربطي المكتف. بين المعادلة التفاضلية ديال اش ديال يو سي. اش كنديرو دائما حسب قانون إضافية التوترات لدينا أن يو سي زائد يو ال تساوي ليا زيرو. يو سي بغيت نخليه حيت انا بدلالة يو سي. شكون هي يو ال في هاد الحالة؟ هي ال دي دو اي على دي دو تي تساوي زيرو. كتعرفوا بأن يو ال، الناس اللي ما عارفينش عاوتاني كتأكد هنايا أن يو ال هي اغ اي زائد ال دي دو اي على دي دو تي. بويسك مقاومة مهملة غادي مشات فحالها تيبقى ليا غير يو ال تساوي ال دي دو اي على دي دو تي. حنايا ونعلم أن اي شكون هو دي دو كيو على دي دو تي. و شكون هي كيو؟ راه هي سي يو سي. هادو هما الصور ديالكم، خصكم تعرفوا هاد العلاقات. من هنا تنلقاو بان اي شكون هو سي دي ديال يو سي على دي دو تي. ولكن انا عندي المشتقة ديال اي يعني دي دو اي على دي دو تي. بنشتق هادشي، هادي ثابتة بغيت نخليها وبندير دي او كاري ديال يو سي على دي تي كاري. حنا لقينا التعبير ديال دي دو اي. نزيد نعوضو هنا. اش غادي نلقاو؟ اذا غادي نلقاو بان يو سي زائد ال سي دي او كاري ديال يو سي على دي تي كاري كتساوي زيرو. بغيت تخليها هكا مزيان، بغيتي تزيد دير ليها هكا راه افضل. دي او كاري ديال يو سي هي على دي تي كاري زائد واحد على ال سي، يعني قسمنا كلشي على اش؟ على ال سي فوا يو سي تساوي زيرو. هادي هي المعادلة التفاضلية اللي كيحققها ليا شكون؟ توتر يو سي بين مربطي المكتف. حل هذه المعادلة هو عطاوني الحل ديال المعادلة بأن يو سي تساوي او كوسينوس دو بي تي زائد في. أوجد تعبير الطاقة الكلية اللي كاين في الذرة وبين أنها اش؟ ثابتة. خصنا نبينو بأنها ثابتة. هنا اش تنعرفو حنايا؟ السؤال 1 2 نعلم أن او توتال اش كيساوي؟ هي الطاقة المخزونة في المكتف زائد الطاقة المخزونة في اش؟ في الوشعة. او توتال هي الطاقة المخزونة في المكتف زائد الطاقة المخزونة في اش؟ في الوشعة. شنو هي الطاقة المخزونة في المكتف؟ هي 1/2 سي يو سي او كاري. زائد شكون هي او ام؟ هي 1/2 ال اي او كاري. هذا هو التعبير ديال الطاقة الكلية المخزونة في اش؟ في الذرة. خصني نبينو بأنها ثابتة. باش نبين بأنها ثابتة خصني نعوض التعبير ديال يو سي ونعوض التعبير ديال اي. لدينا أن يو سي اللي عطاوني هما الحل هو اش؟ هو او كوسينوس
2 بي على تي زائد في، ياك؟ وشكون هي اي اللي كتعرفوا نتوما؟ اي راه هي سي دي ديال يو سي على دي دو تي. دونك غادي نشتق انا هادشي، غادي نخلي سي هي ونضرب في او. شنو هي المشتقه ديال الكوسينوس؟ هي ناقص سينوس، دونك راني ناقص تنسبقها ما نحطهاش هنا، ولكن قبل ما نكتب السينوس تنخرج هاد المعامل اللي كاين هنا اللي هو اش دو بي على تي، ها هي عاد نديرو السينوس دو بي على تي زائد في. دونك من هنايا غادي نحسب يو سي او كاري، هيا نرفع هادشي او كاري بيعطيني هي او او كاري كوسينوس او كاري دو بي على تي زائد في. وغادي نحسب اي او كاري. شكون هو اي او كاري هنا؟ بيعطيني هادي او كاري هي سي او كاري تا هي فوا اش فوا او او كاري، ولكن دو بي على تي هنا بيعطيني او كاري، حتى هنا او كاري، هنا بيعطيني اش سينوس او كاري ديال دو بي على الدور تي فوا تي زائد اش زائد في. إوا غادي نهز كل حاجة نعوضها بلاصتها. دوك غادي نلقاو بأن او توتال تيساوي، نعمل بواحد على اثنان، هاهي واحد على اثنان واحد على اثنان هنايا. هنايا كاينة فيه سي، نخليوها ماشي كاينة فيه سي هي ماشي مشكل، واخا نكتبو حاجة بحاجة. سي شناهي او سي او كاري؟ هاهي هي او او كاري كوسينوس او كاري ديال هادشي ماغاديش نعوضو زائد، نتوما خاصكم تعوضوه، واحد على اثنان ال اي هاهي هي سي او كاري او او كاري سينوس او كاري ديال هادشي اللي كاين هنا، خصنا نبين بانه ثابت ياك. دونك انا عندي واحد على اثنان واحد على اثنان، عندي سي عندي سي عندي او كاري او كاري، نعملو بها نعملو بواحد على اثنان سي هي، وندير هنا اش او او كاري عامل، هذا حيدتو كله بقى ليا غير اش كوسينوس او كاري تاع هادشي اللي كاين هنا زائد، هنا اش بيبقى ليا فيه؟ بقى ليا فيه ال سي، عفوا انا نسيت واحد دو بي هنايا راه مضروبه في دو بي على تي او كاري، هكا مضروبة في اش في دو بي ها هي مقسومة على تي او كاري في سينوس او كاري ديال هادشي اللي عندي هنا. داكوغ؟ من بعد تنعرفو بأن شكون هي تي؟ تنعرفو بأن تي هي دو بي جذر ال سي. ملي غادي نرفع او كاري غندير تي او كاري هي دو بي هنايا او كاري فوا اش ال سي. دونك الا شتو هادي اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هي دو بي او كاري ال سي، دو بي او كاري ال سي شكون هي تي او كاري. دونك غادي نلقاو في الاخر بان الطاقه الكليه هي واحد على اثنان سي هي او او كاري عامل اش كوس او كاري ديال دو بي على تي في زائد اعطيني تي او كاري مقسوم على تي او كاري، لان قلنا لكم ال سي دو بي هي نيت تي مقسوم على تي او كاري فوا سينوس او كاري ديال دو بي على تي زائد في. اش بغيت ليا؟ مشات لي هادي مع هادي، والكوس كاري زائد السين كاري شحال بيساوي هي واحد، وبالتالي تنلقاو بان الطاقة الكلية واحد على اثنان سي او او كاري، وهادشي كيساوي واحد اش ثابتة. علاش ثابتة؟ لأن القوة الكهرومحركة ثابتة، سعة المكتف ما غاديش تغير، هذا عامل، وبالتالي غادي نلقاو بأن الطاقة الكلية ثابتة. هذا السؤال هو اللي بغاو. هذه طريقة أخرى تنبين بها أن الطاقة الكلية ثابتة من غير المشتقة. راه ممكن نديرو اش دي ديال او توتال على دي دو تي، خصني نلقاها كتساوي اش زيرو، ومن هنا غادي نلقاو بأن او توتال كتساوي ثابتة. هذه طريقة أخرى، حنا خدمنا الحل اللي عطاونيهم، حيت ماشي عطاولي غير هكاك باش تشوف فيه. فهمنا؟ ندوزو الحالة أخرى. هي عطاوني أن في هذه الحالة بأن المقاومة R غير مهملة، وبالتالي غتكون عندي دارة R L سي. في الحقيقة مقاومة الأشعة غير مهملة، يعني ثانيا R تخالف زيرو. أوجد في هذه الحالة معادلة التفاضلية. دائما عندي غير اش المكتف، وعندي الوشعة، غير الوشعة عندها اش مقاومة داخلية، دونك هذا هو يو سي وهذه هي اش يو ال. دونك المعادلة هي يو سي تاني زائد يو ال تساوي زيرو. يو سي غير يو ال شكون هي هاد المرة؟ هي اغ اي زائد ال دي دو اي على دي تي كيساوي ليا زيرو. دونك هذه هي يو سي، قلنا اي ديجا لقيناها هو اش هو سي دي ديال يو سي على دي دو تي، هنا زائد ال سي دي او كاري ديال يو سي على دي تي كاري كيساوي لي اش زيرو. غنقسم كلشي على ال سي،
دونك بيعطيني دي او كاري ديال يو سي على دي تي كاري زائد مشات ليا السي مع السي بيعطيني ار على ال دي ديال يو سي على دي دو تي زائد واحد على ال سي يو سي كيساوي زيرو. هادي هي المعادلة التفاضلية اللي بغاو هما اللي كيحقق ليا يو سي. باستعمال هذه المعادلة بين أن هذه المعادلة بنا نبينو هذه باستعمال هذه بين لي هذه، حيث أن هذه الطاقة الكلية عند لحظة تي و شدة التيار ماذا تستنتج. مزيان. هنا عطاوني نديرو مشتقة. دونك تعرفوا حنا بأن الطاقة الكلية الطاقة المخزنة في المكتف زائد الطاقة المخزنة في الواشعة، الطاقة الكهربائية الطاقة المغناطيسية. هذا شنو هي؟ واحد على اثنان قلنا سي يو سي او كاري زائد واحد على اثنان ال اي او كاري. غنديرو المشتقة على دي دو تي، دي ديال او توتال على دي تي. بنشتق هذه هذا تابيت. دونك هذا هو اللي كيتبدل جوج مع جوج بتمشي، غيعطيني واحد على اثنان مضروبة في اثنان مضروبة في سي مضروبة في يو سي غتبقى لي عاد في المشتقة ديال اش ديال يو سي. بحال الا عندكم الناس اللي ما عارفينش اف اس ان في الماط تديو هنا ان اف بريم اف ان موان زان. انا الا عندي جوج تنزل جوج تنديرو بريم جوج ناقص واحد هي واحد هي هاد. عندي جوج نزلت جوج بقات ليا يو سي هي والمشتقة ديالها بنفس الطريقة نديروها على اش الاخر. بيعطيني واحد على اثنان مضروبة في اثنان مضروبة في ال مضروبة في اي مضروبة في دي دو اي على اش على دي دو تي. صافي. من بعد مشات لي جوج مع جوج جوج مع جوج تيساوي ليا شكون هي سي دي يو سي على دي تي؟ راه هي اي سي ها هي اي هي سي دي يو سي على دي تي. دونك بيعطيني اي عامل هنا غيبقى ليا فيه سي غيبقى ليا فيه يو سي ها هو يو سي زائد حيت اي من هنايا غيبقى ليا ال دي دو اي على دي تي. وشكون هي دي دو اي على دي تي؟ ولا نخليو هادشي غير هكا غنخليوها ديال هنا. هانتوما شوفونا دابا الا شفتو هادي هاي هادي هي هادي هاي سطات عليها هنا بالخضر هاي حتى انا بالخضر. دونك شكون هي هادي؟ تصوروا نتوما هادي اللي عندي هنايا غادي نحاول نجبد لا عفوا هذا ها هو حتى لهنا هادي ما كاينش. دونك يو سي زائد ال دي دو اي على دي تي هي يو سي زائد ال دي دو اي على دي تي. اش بندير لهادي ندوزها هنا بتولي ناقص ار اي. دونك هذا بيساوي ليا ناقص ار صغيرة اي. دونك وغادي نلقاو في الاخر بان اي فوا اي هي اي او كاري هي ناقص ار اي او كاري. هذه هي الطاقة الكلية المشتقة ديالها بدلالة الزمن. وهادشي اللي بغاو هما السؤال باين انها كتساوي هادشي. ماذا نستنتج؟ نستنتج ان الطاقة الكلية او توتال غير اش ثابتة. حيت كون كانت ثابتة كون بتساوي ليا زيرو ماشي بحال الاولاني لقيناها ثابتة. صافي. دونك السؤال رقم 3 نديرو هنايا. السؤال رقم 3 بواسطة برنامج مناسب نمثل تغيرات كل من الطاقة الكهربائية. ها هو عطاوني الشكل هنايا عندي الشكل هو هذا في نمثل لكم انا هنايا باش يجيكم ساهل. عطاوني هنايا 3 ديال الطاقات يعني واحد غادي تينقص واحد اخر بدا ليا من الفوق واحد اخر بدا ليا من هنايا 3. هذا سموه واحد واللي جاي من الفوق سموه جوج وهذا الخضر سموه 3. تعرف على المنحنى الثالث معين اجابتك. دونك انا في هذه الحاله قلنا عندي او توتال كي دايره تخالف الزيرو يعني ماشي ثابته تخالف الزيرو. اش تيوقع ليها؟ تتنقص. قلنا كتنقص لان باش كتنقص هي ناقص اي او كاري وبالتالي ان المنحنى ديالها غادي تينزل. دونك هذا الفوقاني اللي هو رقم واحد هذا واحد يوافق الطاقة الكلية. رقم جوج باش بنفرق بين الطاقة المخزنة في المكتف والطاقة المخزنة في الواشعة هما قالوا في النص نعتبر مكتفا مشحون تحت توتر او. يعني في الاول كي داير المكتف مشحون ملي كيكون المكتف مشحون في الاول الطاقة المخزونة في الدارة كلها هي الطاقة اللي كاينة في اش في المكتف. دونك هاد تي عند تي زيرو لان حنا كنعرفو بان او توتال شكون هي الطاقة المخزونة في المكتف زائد الطاقة المخزونة في الواشعة. عند تي زيرو يكون شكون المكتف
مشحون كليا، وبالتالي فإن أو توتال في تي كتساوي زيرو، راه هي الطاقة اللي كاينة في اش، في المكتف. فين هو تي زيرو؟ هو هذا. كنشوف انا هذا كيبدا من زيرو، دونك ها هو اللي قصوي، هو رقم اثنان، وبالتالي تلقى المنحنى رقم جوج هو الموافق للطاقة المخزونة في اش، في المكتف. وتيبقى لي منحنى رقم ثلاثة، راه هو الطاقة المخزونة في اش، في الوشيعة. ما سبب نقصان الطاقة الكلية في الذرة؟ السبب هو أنه راجع إلى وجود المقاومة. السبب هو وجود المقاومة الداخلية لأش، للوشيعة اغ صغيرة، هي اللي كدير نقصان، هو وجود المقاومة الداخلية للوشيعة اغ التي تسبب ضياع الطاقة عن طريق اش، عن طريق مفعول جول، كتسمى لي فيت جول. وقت ما كاين المقاومة بحال الاحتكاك في الميكانيك تيضيع لي الطاقة. دونك حتى انايا وقت ما عندي مقاومة راه تيكون عندي ضياع ديال الطاقة. صافي. يلا الله يسلم. هذه طريقة أخرى باش تبينوا بها بأن الطاقة ثابتة. دابا ندير تمارين أخرين. السلام عليكم.